ضوج وبقلبه يقول له اصبر لي الا اطلع هالقهوة عليك سم وزقنبوت. فعلا يصير وقت المهرجان ويكون بيتر يصور بالرايح والجاي مثل المشايف، ويشوف هاري وام جي سوا ويصورهم. هاري يشوفه ويقول لام جي امشي جوا هذا راح يزقمنا. ويكونون كل اعضاء شركة اوزبون موجودين الا اوزبون اللي نشوفه يجي بطيارته ولابس بدلته الخاصة، والحقود يشمر قنابل لاعضاء الشركة اللي رفضوه ويثول الدنيا كلها. ام جي توقع بيها البلكونة وبيتر ينقذ بالناس وهو محضر بدلته جوا ملابسه. اوزبون يحصر اعضاء الشركة على البلكونة وينطيهم عرموطية تسويهم دهينة. واول ما يوصل ام جي يريد يعلسها يوصل سبايدر مان وينطيه دفرة يشمره جوا. يلزم الشرطة يكسرهم وسبايدر مان صاير زلمة عود وهم يكتله وياهم ويشوي يشوي بالبيكيسة ويضربه صواريخ. او اول ما يريد يروح لها يلزم على الطاير ويشبعه كتير، وسبايدر مان يعطل طيارته اللي خبلنا بيها ويعمي عيونه. واوزبون يشوفها اللاصت فيعوفهم ويطفوا. تنكسر البلكونه بام جي ويذب لها زروق وينقذها. الجمهور يحيون.